صار سايق. بعد انا شبيه؟ انا شنو؟ شو محتاجني؟ ايديه رجليه؟ شو عندي رجل تدوس بنزين وعندي ايد تلي؟ اوف، شبيه؟ خليني اتعلم سياقه. شو راد لي؟ حلو، هذا اللي اريده. الو، السلام عليكم. الله يسعدك اخوي. شفت الاعلان مالتك مال تعليم السواقه، فحبيت يعني اتعلم من عندك، وش قد ما تحتاج انا بخدمتك. اشكرك حبيبي. ماشي، انا بس مسافة الطريق وانا جاي. ماشي حبيبي، الله. يا رب يا رب افتحها بوجهي وخليني اتعلم السياقه بسرعة واجيب لي سايبه. السلام عليكم. هلا فوفو، شلونك؟ تاخرت معاك. عبد الله، طريق شوي ازدحام هون. شو اخبارك؟ شلونك؟ زين، شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ خو ما تاخرت عليك؟ لا ابد ما. لا ما تاخرت، ضربتني بالسماء. يلا المهم جيت تتعلم سياقه، والسعر ان شاء الله ما نختلف عليه نحن، ماشي؟ بس المهم انا اريد اشتري سيارة اشتغل بها على باب الله، فحبيت شنو وين؟ اتعلم من عندك ان شاء الله. حبيبي، السيارة راعي. يلا الله يديك، يلا نصعد. اي حب. اي حياتي. ايه. انت ايش تعرف عن السيارة؟ اعرف، شلون ما اعرف انا؟ تعرف يعني. عندي فكرة عليها. okay، هذا ال P هسه هي واقفة السيارة. هذا ال P يوقفها. وقفها. حلو. ال R ترجع لي ورا. ايش معنى؟ ليش مو لي قدام ال R؟ ما يصير، شلون انت بكيفك تصانع السيارة، هذا ال R يرجع لي ورا. خوش. okay؟ اي. ال N تبوش نفس ال P. اي. ال D تطلع لي قدام. بوش يعني توقف. توقف. حلو. ال D تطلع لي قدام. لي قدام. okay؟ اي. okay، هذا ال steering يعني عادي تعرف طبعا، ما يحتاج يعني. شكرا على المعلومة، هذا steering؟ حبيبي، اي steering هاي. حلو، خوش معلومة. المري عندك ثلاثة. مري. okay؟ اي. ثلاثة. زين ليش مو مرايات؟ لا مري. يلا. مرايات شنو؟ وين؟ يلا. يعني وين احنا؟ مرة من قدامي. ثلاثة بلحظة واحدة، مو لحظة واحدة، ثانية واحدة تبوع عين وعينك على الشارع، ماشي؟ اي. مو انت تصف لي هنا وكأنك طابلك بسيارة. okay؟ ها هي عليها؟ ها هي حبيبي. شنو هاي؟ شنو؟ هذا البنزين لو؟ هذا البنزين. اي. وهذا ال brake. زين ليش ما بيها كلتش؟ ما بيها كلتش لان مو غير عادي. شلون يصير clutch واوتوماتيك؟ طبعا ما تعرف. اي، كمل. ها هي حبيبي، شو بقى؟ شو اكمل لك بعد؟ شو تريد؟ حزام الامان وين؟ هذا حزام الامان. انت ايش قد تمشي مثلا 300؟ ما يخالف، كل شيء يصير، خاف ينقطع. ما يخالف، عود تلبسه دلع. يوم ما تعال مخالف. دلع حبيبي. يلا هسه. حبيبي. ها هي. تعال. سوقا؟ اي طبعا سوقا. يا الله، اتدلع يا مصطفى اتدلع، اليوم اخلي التايرات تولع. حبيبي ولعها، شو ما تريد ولعها ولعها. وخري وخري. هسه حب اشغل؟ شغل حبيبي، يلا. رجلك على ال brake. ماشي. يلا هسه تنزل بعد، انا عرفت لها. عرفت لها؟ عرفت لها. okay؟ okay. في امان الله. الله وياك. يا الله. اتدلع يا مصطفى اتدلع، خلي التايرات تولع. يا الله، هذا الجديد. يا ابويا، وين ال brake؟ وين ال brake؟ ال brake وين؟ لك مصطفى ال brake ال brake ال brake، خلى الله يعطيك ان شاء الله ال brake.